لفتة جميلة قام بها الدولي الجزائري يوسف بلايلي مع بائع متجول. ويوسف بلايلي اللي كان يقضي في العطلة متاعه في مسقط رأسه، وأثناء تجوله في المدينة تقابل هو وطفل صغير واللي حب يلتقط الصورة مع النجم الجزائري. ما عندكش وين بعتوها لك؟ ما كاش. ما عندكش فيسبوك ولا ما عنديش. تاع خوك ولا شري حاجه؟ تليفون، ما عنديش خويا. تخدم هنايا انت؟ نخدم هنا. اي صحيح. قول والله. والله. نحبك. نقدر نشرو لك يوسف بالله. تليفون. قول والله. والله. نحبك. الله يوسف. يحفظك. يوسف بالله. لاباس، هاي عندك. ويوسف ما كانش من العاكسين والتقط صورة مع الطفل هذايا وسأله كيفاش ينجم يبعث له التصوير، ولهنا تفاجأ يوسف انه الطفل قال له ما عنديش تليفون، وهكا يوسف يوعد الطفل هذايا انه باش يعاود يرجع ويجيب له في يده تليفون، والطفل فرح برشا خاصة بعد ما يوسف وفى بوعده. ربي يسترك ان شاء الله والله يجازيك، ان شاء الله تربح في المونديال وربي يسترك وربي يحلى عليك بيبان الخير. الله يحفظك تزيان ان شاء الله. يسلمك. والديك بزاف بزاف. يسلمك. وتالي. صحيت صاحبي. بما انه احنا قادمين على شهر فضيل، فنتمنى انه عديد اللاعبين في تونس ينسجوا على منوال يوسف البلايلي، ولما لا يكونوا سند لعائلة مستحقة في شهر رمضان. رمضانكم مبروك وينعاد عليكم بالصحة والعافية.